يلا بوسنا ارقد ارقد ارقد، انا حصلنا ماغنا والله. انت ما يكلني نوم، ضرب اللاوي والله براويك منو ريال على بسل شعرك عيون صلاله. بس لا قوم يلا قوم هي ليش سألتني ليش؟ يوم انا نبي ضربني ضرب علاوي اليوم براوي منو ريال عيون سلالة. بس ابن عمي تقوم بعد ايه ما يسوي شيء. انا جيبه اقول لك ترى الريال منك هذا شيء خسرين استفدت من 4 شهر. لا تخلي عمرك كلكم بيسوي كذا ولا قسم بالله خير اليوم. لا اشوف الرقاد. كفو يا عمي يا عمي كفو يا عمي كفو. نعم اقسم بالله بعطيك كف زي هذه كف. انا والله هذه كف. روح سلم. ترى كمل النص. ليش خليت النص؟ والله هاسوسه والله. ودخلني بوزي اقسم بالله ولي مودنا والله العظيم انه هو والله هو ابن عمي هو. صباح الخير. زين اليوم في موت. اقول لك علاوي توكيل بيروح الفجيره. منو؟ هو زين جي جيم طيب ايام براويك. هذا وين هذا؟ شوف تبقى في الراس. ابن عمي شو البان؟ نعم حق الحرمه. ايوه تستاهل الحرمه تستاهل. الحين انا بالسالف والله خالد. ايه انت وين مخلي عمرك مال الجبار؟ انت ما قصدك حبيبي. بابا سيسي انت مال اندومي والله مال اندومي والله شبت مال اندومي. ما انتهى ابن عمي حق علينا ابن عمي. حياتي ابن عمي خذ علومهم ابن عمي. كبر علوم خبور كفو كذا خير